مايا علاش عاودتي تزوجتي ما بقيتيش بوحدك؟ اختي انا بوحدي هادي 7 سنين. كنديروا شي محاولات، درت واحد المحاوله فيها عامين، محاوله جد فاشله مع اخيب راجل تلاقيت به في حياتي. البنات غيجي واحد العام غنعاود لكم بالضبط على هذا الانسان اللي انا عمري ما غنسمح ليه واخا وحق الله العظيم. شوفوا كلنا عندنا واحد لو كوتي، واحد لو كوتي لو يينغ لو يونغ. في كل بيوضه كاينه اون تاش نوار، وفي كل كحوله كاينه اون تاش بلونش. ياك دخلوها راسكم. ما تقولوش لي بان او فون دو فو ما كايناش شي حاجه اللي فريمون فوزا في تري مال. انا هاد الانسان بالضبط جو فوز اسور il m'a fait du mal حيتاش هو مريض، حيتاش il a beaucoup de complexes. ça je l'ai compris parce que بغيت نفهم pourquoi il m'a fait ça. لقيت علاش. غير هو انا اوتون كو انسانه بني ادم فريمون كنتسنى الكارما. j'attends avec ماشي impatience, avec beaucoup de patience نتفرج. je ne lui pardonnerai jamais de la vie قسما بالله العلي العظيم. عرفتي شفت في بنادم مسطي حتى شفت. vous imaginez que je suis tombée sur quelqu'un de complètement starbé. لا والله الا ماشي سعدي فيهم، مي هذيك لا ريلاسيون ديال ان اون دمي نو سي سا سيتي لا سوريس سور لو غاتو ديال الرجال. ما نقدرش نعاود لكم دابا، خليوه حتى يموت حيت كنتمنى ليه فريمون شي نهايه جد فظيعه، فظيعه جدا. vous imaginez quelqu'un qui vous a fait tellement de mal que je lui ai envie باش ربي يتكلف به، وربي غادي يتكلف به. غنعاود لكم وخلي شوفوا حتى ربي ملي يتكلف به جو فو برومي، ربي ملي غيتكلف به ونشوف بان ربي تصرف ودار داكشي اللي كان خاصو يدار، والله تندير لكم عليه لايف اللي غيبقى تاريخي. باسكو سي جو راكونتي ديتاي والله تتبقاو بلا نعاس. بلاتي والله الا غتسناو معايا البنات. شوفوا ماشي غير انا اللي كنقولها، الناس كاملين اللي تعرفوا عليه معايا كانوا كيجيو عندي كيقول لي واش تو فيو راه اللي وقع. كنقول لهم عرفتوا انا ماشي كنت مرفوعه، جو فيني دو بيردر مون بير. ومني كتكون عندك ديك الشلخه في قلبك، واحد الشقه كان غيدخل نيمبورط كي. اش كنقول لكم ديما خدموا على راسكم وخدموا على حبداتكم وزيد. اون توكا قلت لكم هذا الموضوع ان شاء الله ملي ربي يتصرف. مريم براد. J'imagine que tu sais de qui je parle. Toi, tu l'as vu avec moi. Et maintenant, tu as trouvé le bon. لا حبيبه ديالي لو بون هو نكون هكا بخير مع راساتي، كنضحك كنشط كنسافر كندور. جي كيلكو زامي زوينين هكا معزولين على رؤوس الاصابع. سدات مدام. لا هذا ما كنتش مزوجه به، اللي غنعاود اللي غندير لكم عليه لايف تاريخي ملي غتوقع لي شي حاجه وانا غنتشفى. حيت شوي لي في راه il faut avouer que au fond de nous on a un côté qui est sombre. وماشي حتى صوب، ماشي انا باغا ليه الشر هكاك حتى شرشقات لي بغيت ليه الشر، لا حيتاش يستاهل. يا ربي تصرف عافاك، راه كنتسناو دعيو. اكزاكتومون ملي كتكونوا فابل وملي كتكونوا دايزين من شي مرحله خايبه. عقلتو البارح عجبك السيده ملي قالت لي مايا رانا عاد طلقت، راه جو ريفير ما في جو كومونسي من الزراج. قلت لك تعطي اتساع للرجاله ملي كتكونوا اون تران دو ريبروندر فوتر في اون مان، ملي كتكوني باغا تعاودي ديماري وامرين براده. بونسوار عمو. كاش قلت لها ملي تكونوا اون تران دو فو ريكونستروير وملي كتكوني دوزتي اون سيتوياسيون لواحد المرحله صعيبه، عطيو اتساع للرجاله حتى توقفي على رجليك عاد اختاري. ما يمكنش لك تختاري اختيار صائب. tu ne pouvez pas faire un bon choix في لي ميك وانتي اصلا ماشي لو بون شوا ديال راسك، انتي ماشي على برجك، انتي اصلا ماشي في اون سيتوياسيون ايكيليبري، ماشي بخير، وبغا تعلق غارق بغارق، غتغرقوا بجوج. سدات مدام.
Donc كنت كنقول لكم il faut avouer hein. Il faut avouer que il y a certaines personnes qui nous ont fait du mal. Je ne sais pas est-ce que votre cas البنات كتبوا لي est-ce que oui ou non كتبوا oui ou non واش شي حد ضركم بزاف كتسناو تفرجوا فيه فضل امت mais bien évidemment ويستاهل يستاهل قولوا لي اسكو vous avez quelqu'un اللي يفضلكم بزاف وكتسناو تفرجوا فيه تسناو في لو كارما تسد ربي تفرج ça fait plaisir اوكي وي وي سي ناتوريل انا كيساليو معايا واحد النوع الناس انا ما متفقاش كل حر ولكن جادات كيقول لك نو مي tu sais madame vraiment le pardon tu vois est un chemin vers la guérison. Vraiment, Maya, je te propose de faire une séance avec la coach Flemia. Vraiment, ça va beaucoup t'aider à dépasser ce sentiment. Tu vois, ça, c'est de l'ego en même temps. Lâche. Lâche. ربي كبير يا مايا tu vois. Mais سمحي ليه من قلبك بربي ما نسمح ليه بالله العلي العظيم. بعد عندي واحد الكمشه ديال الناس اقسم بالله ما مسامحه باغا نتفرج هنا وليه باسكو ils m'ont fait du mal gratuitement. oui وسطروا عليها غراتويتمون كيقتلوني ولكن السماح في الحياه هو انك تزيد القدام ما تزيد القدام بخير ديال القدام. الحمد لله اللي تفكيت ولاني باغا نتفرج باغا نستمتع وي حيتاش ملي كنكونوا هاد النوع ملي كتكوني كتعذبي باسكو tu as aimé باسكو tu as fait confiance باسكو درتي النيه باسكو tu as œuvré à ce que cette relation marche وبنادم من اللور ناويلك على الشر وكيغدر فيك حبيبه ديالي je ne pardonne pas je veux هاك الزريعه ها والقليه الزريعه نحيد القليه نزل الزريعه نحط الزريعه نزل القليه نزل القليه نزل الزريعه نبرد بكوكا وانا كنتفرج. المسامح كريم بس انا مش كريم. كيفاش اختي طلقك شنو شوفي طلقات شنو ملي ما تسمعش يقولك ناري قلبها كحل حقوده تفاصيل تمك داكشي اللي درتي ليا ماشي قلبك كحل وما كتسواش والشيطان كيشوفك كيديرها. دابا حتى اللي انا ما بغيتش نسمح انا اللي خايبه ها ما مسامحاش وباغا نتفرج وحقوده اللي ضرني انا حاقده عليه وما مسامحاش ليه. كيقتلوني قلبك كحل اختي ما كيسكش كيسحب لي قلبك كحل قاودي قلبي ماشي كحل قلبي فاخر مدقوق خلطيه مع لي فلام دو لونفير مزيان صدفا اوكي وانت ماشي لي فلام دو لونفير وماشي لا ميشونستي بور في صيفط بنادم اللي بنادم كيجي كيضرك هكاك. ربي يحفظك عموش تاع دور. جادور يا اختي ما كانش كيسحب لي قلبك حل هاد مايا والله الا ولكن عرفتي في اللايف بينات على الحقيقه ديالها. انا من امتى انا قلت لك انا ملاك ولا قلت لكم انا ولا لا مسامحه. البنات خاصكم تعرفوا انا عمري ما هضرت على لو باردون داكشي ديال لي زوتر كوتش اللي كيقولوا لكم لو باردون. والله تنسمعكم مثال عرفتو كنكره هذوك لي فيديو ديال وصلني الميساج وصلتني البرقيه. عرفتو واحد الانسان عزيز بزاف صيفط لي دابا ميساج قال لي رجع له. والله يخليكم ليا ميزامي الزوينين. نو جامي هذاك الماروك ديريو بعدا ديالنا حنا الا مشيتي حتى سمحتي او لا لا حليتي الباب على غير عاودوا يديروا لك انكور بيغ. وحق الله العظيم لي زامي لو باردون عندنا حنا في هاد البلاد شتي مشيتي تسامحي مع شي واحد دار فيك شي حاجه بحال كتعطيه واحد الكارطه تقول ليه تيان الوغ ماتنون هو كيفاش كيشوفها ماتنون كتقول ليه ماتنون tu peux me refaire du mal voilà je te donne l'occasion de me refaire du mal parce que الناس دابا الكور ملي كيسمعونا كنقول لك mais non au fait quand tu pardonnes quelqu'un c'est pour toi que tu le fais ce n'est pas pour l'autre
Si tu le fais pour te libérer des mauvaises énergies, pour te libérer des émotions qui te font du mal, pour te libérer, حنا خدامنا على libérer. وليني comme on est des êtres humains. كتولي au fond de toi كتسني ربي ياخذ لك حسابك. Parce qu'on est sur une planète, on est sur la planète Terre, on est des êtres humains. Hein, on est des êtres humains. كتبغي تشفي. كتبغي تقولي ودابا برت ودابا مزيان. غير وانا اللي كنقول لكم انا مع عربه ديالنا المغاربه ديالنا اثبتت الدراسات اللي درت انا غير الدراسات الضعيفه اللي درت فيما كتسمحي l'autre personne كياخذوها ككارطه ان ليسي باسي pour te refaire un autre plan encore plus dégueulasse que هذاك الشيء اللي داروا لك في الاول. وي اختي ما نسامحش نسد عليك تارو انا كنتسنى نتفرج من بعد. ها هو بصوت ساري كول ها نتوما دويتو متبقاوش تخليو الباب محلول دي بيرسون كي فوز اون في دو مال بنادم ضرك مره جوج ثلاثه جمعوا طوي صافي سالينا تو برون دو ريكول تو فيرم لا بورت وزدت مدام. انا حتى لي زيكسكوز جو لي اكسبت با وحق الله لي زامي انا ديك جو ميكسكوز جو سوي ديزولي كتزيد كتجعرني جو نسي با شكون اللي بحالي هذيك جو ميكسكوز كتجعرو. جاوبوني شكون اللي جو ميكسكوز كتجعرو. تخيلوا بنادم دار لك بلان ما فيه ما يتشاف ما مره ما جوج ما ثلاثه وكيجي كيقول لك شو فريمون ديزولي والله جو فولي با جو نسي با شو وقع. كي درتي لها شنو هي عاود شنو هي جو سوي كوا ديزولي سي دي زيكسكوز نو il fallait y penser bien avant حيتاش مني درتي ديك الزبله كان خاصك تفكر في هاد لا سيتوياسيون اللي كنا غنوقعوا فيها. انا والله لا غزال انا كلمه جو سوي ديزولي كنبغي نشد راسي نخبطو مع ليش جاي ديزولي دابا لا صالحه دابا شنو دابا ديك جو سوي ديزولي جو دو لا بروندر كومون. Il fallait pas faire de la merde tout simplement. اما ديزولي pour moi c'est facile يعني دير اللي يعجبك وتغلط فيا وتضرني. البنات جو بارل pour nous tous pour nous toutes. يجي يضربني يغدرني يضرني يدير لي المشاكل ويخسر عليك شوي ديزولي. سي فري شوي ديزولي والله كنسميه الطنز. انا كنسميه الطنز. امين tu as raison. ناري تنزانيا اكزاكتومون ريم الغزاله والله يجي يلعب علينا تنزانيا واش ما خاصك تسمحي لي وتقولي اوكي داكور سيت فوا جو باردون مي تو غي في بلوس عولي غيعاود ديرك مره اخرى. Tu as accepté les excuses. Oh là là. Tu as donné une carte. Tu as donné un laissez-passer pour te refaire encore une fois un seul coup. Wa shukran. Exactement. Tanzania. Je suis désolée. Goula mouk désolée. Désolée avant de faire une merde, avant de faire chez مصيبة اللي غتخليني انا soi-disant بيناتنا علاقة زوينة on s'aime, je suis ta femme, je suis ta copine, je suis ta soeur, je suis ton frère, je suis je ne sais pas qui. Avant de faire ديك l'action خمم نقول cette personne compte pour moi. Cette personne je la respecte. Cette personne عندها du poids في قلبي. لا جاريت لا ومالي انايا نصدق داير معايا المشاكل وانا جو لام كل كان بصح نيت cette personne t'aime. C'est comme ça qu'on réfléchit quand on aime quelqu'un. ملي كيكون شي حد بصح نيت كيبغيك وكيحترمك ما كيقفرش معاك السوايع حيت كيخمم. علاش حنا كنخمموا قبل يلا انا قولوا لي علاش on est bienveillant envers certaines personnes et ces personnes-là ne le sont pas. وهذا النوع هذا l'erreur est humaine اختي justement حتى انا je suis humaine je peux ne pas accepter. l'erreur est humaine. بنادم عنده عقل كيخدمو. الا داك الانسان في حياتك
كتخمم 66 ألف مرة. تسنى ندير الشارجور 66 ألف مرة في ديك الزبلة قبل ما تقفر السوايع. انا داكشي اللي كنعرف. شحال من مره كنبغي نقفر سوا غادي نحبك الخطه جن الكحل ما يساقش الخبار، وندير داكشي اللي بغيت وما نوصلش حتى نجرح بنادم ونصدق انا كنقول ميرد. جو بريفير من بعد لا رياكسيون ديالي تكون مقوديه، ولكن باش نكون انا اللي بديت الضران نو جو نو بريفير با. Les hommes sont différents des femmes. Malheureusement, je ne parle pas que des hommes. Je parle aussi rapport femme-femme, homme-femme, femme-homme. En général. أنا pour moi voilà le pardon c'est بحال كتعطي une permission ديال الواحد يعاود يقفر يقول لك والله العظيم ما عرفتش كيفاش وقع لي، شو ديزولي ولا شو ديزولي اخر مره ولا لا اخر مره. هذه نتوما ما عرفتوش هاد الجمله هادي. ما شيري سي لا ديرنيير فوا جو برومي. والله جو سي با سكي مسكين. ودابا كنقول لكم غير الصحابات. complètement vrai, on ne fait pas mal intentionnellement. انا هاد لا فراس بالضبط كتجيب لي الكاو. وإلا كنتي اختي مساليه دابا ندويو عليها، غير هي غتفقسيني وغادي نجي لك غدا للكابينه وغنسلخك. حيت جات انتونسيونيلمون. j'ai fait l'expérience femme homme femme et je trouve que الناس كيكونوا ناويين باغيين يضروك. كاينه واحد الفئه ديال بنادم ما كيكونش قاصد، هذيك كنعرفوها، هذيك هي اللي كتسمحي لهم. ليلى كنضحك معاك.